السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده معانا درس جديد وفكرة جديدة. طبعا يا جماعة النهارده هنعمل لحضراتكم ديكور 3D. الديكور ده أنا شفته طبعا متنفذ ورق حائط، بما إن ورق الحائط طريق بيكون مكلف يعني وغالي، فأنا هعمل لحضراتكم الديكور ده باستخدام قطعة كرتون وعلبة سبراي أو مسدس. لو عندك مسدس ماشي، ما عندكش مسدس تقدر دايما تستخدم عبوات السبراي أو علب السبراي. طبعا أنا الحاجة يا جماعة أحتاج قطعة كرتون زي ما انتم شايفينها مستطيلة 25 سم كده زي ما انتم شايفين، تمام. 13 سم الناحيه الثانيه، ممكن تخلي المستطيل بتاعك اكبر اصغر حسب المساحه اللي انت تشتغل عليها. طبعا يا جماعه الجدار اللي انا شغال عليه لونه تركواز فاتح زي ما انتم شايفين. يفضل طبعا في الديكور بتاعنا النهارده ان الارضيه تكون لونها فاتح والتظليل يكون لونه اغمق. هنشوف طبعا مع بعض يا جماعه ازاي هنشتغل. هنثبت الكرتونه بتاعتنا او الصمه بتاعتنا بالطريقه دي وهنرش من كل الاتجاهات. طبعا هنثبت اللي بعدها كده. طبعا يا جماعه بعد ما خلصنا المرحله الاولى من التصدير هنبدا طبعا المرحله الثانيه. هنظلل زي ما انتم شايفين بالطريقه دي، هنظلل الجزئيه دي تمام على خفيف، وهنسيب الجزئيه دي فاتح، وهنكمل باقي الشكل بتاعنا بنفس التصدير. هنشوف كده. طبعا يا جماعه لما نظلل هيبدا يظهر الشكل بتاعنا اللي احنا عايزينه. طبعا كده يا جماعه نكون شرحنا لحضراتكم درس جديد وفكره جديده. لو عجبكم الفيديو يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك وشير، ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس. نشوف حضراتكم على خير ان شاء الله في دروس قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.